السلام عليكم شباب. عندنا أسئلة أدب الجزء الأول. مثل ما تشوفون عندنا أسئلة. أول شي عندنا القضية الفلسطينية، هي وأسئلتها، هي وأجوبتها جواها، أسئلة وأجوبة جواها. عندنا النوب مدرسة المهجر، هي وأسئلتها وأجوبتها جواها. وعندنا النوب مدرسة الشعر الحر، مثل ما تشوفون هي وأجوبتها جواها. ركزوا عليهن، وزارتين مكررات مهمات. عندنا مدى الأدب الحديث مكرر وزاري، هي وأسئلتها، ركزوا عليهن عشان نجيب لكم المهمات. عندنا القضية الفلسطينية، عرف الالتزام في الأدب، هاي مهمة هماتين مكررة وزارية، ركزوا عليهن. عندنا مدرسة الأحياء هم مكررة وزارية ومهمة، ركزوا عليهن. مثل ما تشوفون أسئلتها بسيطة وأجوبتها تنحفظ.